السلام عليكم خوتي خواتاتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا في صحة جيدة. خوتي راح تشوفوا واحد الفيديو نتاع الصحراوه راهم فرحين بالموقف اللي جارته الجزائر مع المنتخب المغربي اللي جاي يلعب مع الجزائر. كما راكم تعرفوا خوتي القصة، والمنتخب المغربي جا بحواله، جاب تونيات نتاع بلادهم، وانما مرسومه عليه خريطة دي زايدين فيها الصحراء الغربية وشغل هذيك هي المروك. خاوتي وقيلا كاع سمعتوا بهاد القصة خاوتي. المهم هادو الصحراوه راهم فرحين ويقولوا تحيا الجزائر ومشعلين الغناء نتاع المنتخب الجزائري وفرحين بهذا الموقف هذا اللي صرا. هذا message يتوجه مباشرة للسلطات المغربية، السلطات المغربية اللي راكم تقولوا بلي الصحراء الغربية راهي تابعه لكم وهذيك نتاعكم. علاه الشعب نتاعها راه فارح الان وراه داير حفلة كبيرة على جال هادي نتاع الموقف الجزائري؟ علاه راهم فرحين ويقولوا تحيا الجزائر من الفوق، يقولوا تحيا الجزائر كما راكم تقولوا نتوما راهي تابعه لكم، في عوض يقولوا تحيا المغرب ما يقولوش تحيا الجزائر. على بها لازمكم تعطوهم الاستقلال، عطوهم الاستقلال. ما مش راضيين بهاد، ما مش راضيين باش يكونوا تحت الحكم نتاعكم. الحكم نتاعكم راكم غابنينهم وراكم دايرين فيهم اللي ما يندار. اعطوهم الاستقلال، خلوهم. هذه يسموه احتلال، احتلال الاراضي. لازم هما يكونوا راضيين باش يكونوا تحت امرتكم، بصح هما مش راضيين باش يكونوا تحت الاوامر تاعكم. على بها هما راهم فرحين الان. نتوما دركا تقولوا لهم شعارات العبودية، عايشين في الدلفاء في المخيمات، ما مش حتى عايشين، وكان جيتو معيشين احسن عيشه معليش يرضاو يعيشوا معاكم. باينة هذا الامر يدل على ما مش عايشين عيشه مليحة تما، كي راهم تابعين ليكم وراكم مسيطرين عليهم، هادي تدل باللي ما مش عايشين عيشه مليحة معاكم. وكان جاو عايشين عيشه مليحة معاكم ما يفرحوش كيما هاك ويبغوا الاستقلال نتاع بلادهم. هادي هي. نتوما راكم انا عاد كي نشوف صور خطرات نتاع هادي الصحراء الغربية، نشوف مازال المخيمات، وحدين عايشين في المخيمات، على بالي كان في العصر الجاهلية، راهم retard بزاف، على بالي retard. وزيد باين تبعوا بليكم شعارات العبودية وهذوك الصوالح هذوك هما ماش حابينهم. راه باغي يتحرر، يكون انسان حر، اعطيه الحرية نتاعكم. راكم مسلمين، حنا ماناش ڨور ولا كفار ولا اسرائيليين ولا عفسه باش نجي نحتل خويا نحتلو برك، خويا نحتلو ونبغي نرجعو عبد ليا. لا لا، حنا رانا مسلمين، لازم هما راه خويا راهم باغيين يجوا الحرية نتاعهم، عطوهم الحرية نتاع الجزائر. نصروا القضايا العادلة. jamais نحقروا بلاد، وكي نشوفوا بلاد راهي تحقر يجينا النيف عليها ونبغوا ندافعوا معاها، toujours نوقفوا مع القضايا العادلة. على بها خاوتي شوفوا الفيديو وراح نهضروا خاوتي. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. خاوتي معليش راح نقصوا الصوت نتاع الموسيقى لهذا الفيديو. 1 2 3 viva l'Algérie. الله الله ينورك. الفنانة الدكشة ترتحل في العلم الجزائري، وهذه الجماهير الصحراوية تحيي الجزائر على المواقف. تحيا الجزائر. ونهضة بركان، نهضة بركان. كما شفتوا خاوتي هذا أكبر دليل على أن المواطن الصحراوي ما راهش راضي بالمعيشة تحت أوامر الملك محمد السادس. راهم رافضين هاد المعيشة، راهم باغيين الاستقلال نتاعهم. والعفسة هادي اللي داروها المغاربة كي جاو الجزائر، على بالك هادي أمور ولاو يديروا فيها بالعاني باش يزيدوا يشعلوا الفتنة ويقولوا باللي الجزائر شوفوا الكبرانات نتاع الجزائر واش داروا فينا ومنا. شوف لعبنا ملي بجاو اللاعب نتاعهم لعبوا في قطر المونديال، لعبوا في كل بلدان لعبوا، jamais شفنا هاد الخريطة هادي غير كي جاو جايين الجزائر. كي جاو جايين الجزائر رسموا هاد الخريطة. علاه؟ لانه الجزائر راهي مع القضية الصحراء الغربية. بما انه الجزائر راهي تدعم القضية نتاع الصحراء الغربية وراه باغي تعطيها الاستقلال نتاعها، داروا عفسه هادي بالعاني، داروها باش يدخلوا زعما الى نجحت لهم يولوا يقولوا شوفوا دخلنا حتى لبلادهم وما كان والو، ما صرا والو بهذه الخريطة، يعني راهم معترفين بينا. ومهم يبغوا يديروا مشاكل كيما هادو. بما انه الفيفا ترفض هاد الامور هادو، الامور السياسية يدخلوها في الرياضة، mais هما على بالهم وقاريين كلش. والقجع نتاعهم وهادوك وكلش عارفين الصوالح هادو، mais بالعاني يديروها، يديروا لك عفسه كيما هادي غير كي يجوا الجزائر. ما داروهاش في قطر، ما داروهاش في الامريكان. لا، الخريطة الامريكية هي المعترف بها، على ما مش دايرين الخريطة المغربية، لا دايرين الصحراء الغربية وحدها ودايرين المغرب وحدها. على ما هدرتوش ليهم، على ما درتوش ليهم عفايس كيما هادو. تسمى غير كي تجوا الجزائر تبغوا ديروا عفايس كيما هادو، ومن بعدين تولوا تقولوا الجزائر حقروكم وداروا فيكم، بالرغم انهم استقبلوكم بالورود، ولكن نتوما ما تحبوش اللي يضحك معاكم وتكونوا معاه ملاح، تبغوا القباحه. نتوما راهم داروا معاكم القباحه، وإلا عجبكم الحال تعبوا، ما عجبكمش الله يسهل. المهم خاوتي كان هذا هو la vidéo، الا كنت جزائري ما تنساش تدعم ولاد بلادك، دير j'aime واشتراك خويا العزيز، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.